السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحياتي لكم من قلب مدينة أكادير والنواحي، وبالضبط في تيمنصور. إخواني أخواتي، اليوم إن شاء الله بغيت نوريكم كيفاش كيدار يتجنى هاد الميرتين التوت الكحل. راه كاين التوت الأحمر وكاين التوت الكحل. إخواني أخواتي، باش نشرح لكم هذا الفيديو هذا راه مهم بزاف. بارطاجيو الفيديو، ديروا واحد commentaire زوين، واحد المتابعة باش يوصلكم كل ما هو جديد. اخواني اخواتي، هذا هو الجني، راه ساهل بزاف. حتى بالنسبة للكرسي، يعني الانسان اللي عنده كرسي كيجيبو معاه، راه كتجلس وكتجني بهذه الطريقة ساهله بزاف، يعني راه ما كتكلفش شي حاجة كثيره. وبالنسبة للناس اللي بغاو يخدموا على ريوسهم، ما عليهم الا يتواصلوا معايا. راه يعني كيقول لي انس علاش ما كتخدمش حتى انت؟ حتى انا راه كنخدم، وهاد الناس اللي غادي يجيو ان شاء الله باش يخدموا راه غيخدموا معايا. اي واحد بغى يخدم معايا مرحبا به، الف مرحبا به. اي واحد يتصل يعني بهذا الرقم اللي غنخلي لكم عبر الشاشه، وغنزيد نعطيكم معلومات. خليكم مع الفيديو اخواني اخواتي. راه كاينين الناس حتى هما كيجنيوهم، انتم كما كتشوفوا راه الجني سهل بزاف. والعجيب في الامر اللي كيعجبني يعني في هذه الضيعة الفلاحية ماشي بحال داخل الصحراء، وان كلشي كيخدم. يعني الناس ديال مالي، وتصور معايا انسان كيكون معاق، يعني كيتمشى وهو معاق وخدام في هذه الضيعة الفلاحيه، تبارك الله، راه خدمة زوينه، خدمة سهله، راه خدمة اش غادي نقول لك. وبالنسبة للناس اللي يعني كتستافد من الدوله، راه la CNSS اختياري. اي واحد بغى انه نسجلوه في la CNSS راه نسجلوه، ما بغاش نسجلوه راه ما نسجلوهش، على حسب يعني داك AMO اللي كيستافد منه. اخواني، الله يجازيكم بخير، ما عليكم يعني الا تبارطاجيو هذا الفيديو هذا، اتصلوا بيا، دوزوا عندي الواتساب. وبزاف ديال الناس كيدوزوا عندي الواتساب، ولكن درت هذا الفيديو هذا باش انني نوصل لكم الفكرة كيفاش دايره. اخواني اخواتي، اليوم حنا صايمين وربي فوق منا، وحنا راه بغينا نوصل لكم واحد الفكرة اننا هذه الخدمة هذه راه سهلة بزاف. الناس اللي كتواصل معايا تبارك الله ناس بزاف، راه عندي الناس بزاف تبارك الله، وخدام ثلاثة ديال الواتسابات. اخواني، الله يجازيكم بخير، حاولوا انكم تفهموا هذه الخدمة كيفاش دايره، راه سهلة بزاف. هذا الاخ هذا كما كتشوفوا راه خدام على راسو، خدام على وليداتو. واللي بغيت نوصل لكم الطريقة اللي سهلة بزاف، كما كتشوف هذه راه طريقه سهلة بزاف، غنديرها حتى انا. هانت يعني راه ما كضربش تماره، ما كايناش شي تماره كاع، تماره كاع ما كايناش. غنوريكم كيفاش دايرة باش تفهموا حتى نتوما كيفاش الخدمة راه سهله. وبالنسبة للناس اللي بغاو يخدموا بالليل، راه عندنا الخدمة بالليل، ما كيقدروش يخدموا بالنهار، يعني بالنسبة لرمضان بالنهار، عندنا خدمة بالليل. عندنا équipe ديال النهار وعندنا équipe ديال الليل. اللي بغى يخدم اخوتي يتواصل معايا، راه حنا ان شاء الله كنتعاونوا غير مع بعضياتنا. انت كدير السلك، يعني هذا السلك ديرو بحال هكا كتبقى تجني. قرب معايا شي شوية خويا. ها انتم طريقه سهلة بزاف، ما كتطلب حتى شي حاجه. كما قلت لكم، ملي كتجني من الفوق، ها انت كتجني غير الحمراء. ملي كتجني من الفوق بحال هكا، كدير واحد الكريسي كتشريه 300 ريال، كتجيب كريسي وتريح، كتريح بحال هكا، وغير كحلة غير الكحله بحال هكا، شوية بشويه. خدمة راه ساهله بزاف اخوان، وكاين الضوبال، كاين السوايع. غير اللي ما بغاش يخدم على راسو خوتي تواصلوا معايا، راه خدمة نقيه، خدمة زوينه. راه كاينه حتى المكازه كذلك. كنهضر على نساء ورجال فيما كنتي في المغرب. خوتي وخواتاتي، مع هذا السيد هذا تبارك الله، نوض الله يجازيك بخير، نسولوك. هذا الاخ ديالنا عز الدين، هو يعطيكم واحد الكلمه. انت شوف انت. نعم. يعني اليوم حنا راه صايمين، ياك؟ صايمين. الله يقبل لينا، ياك؟ من جميع المسلمين. الشهادة على الله، كي دايرة خدمة هنا، التعامل ديال المسؤولين، الله يجازيك بخير؟ كلشي زين الحمد لله. واش كاين شي واحد كيجي كيوقف عليك؟ لا لا، والو. واش كاين شي واحد كيجي يغوت عليك؟ لا، الخدمة الانسان يخدم. كتخدم مرتاح؟ مرتاح الحمد ما لله. عمر شي واحد غوت عليك؟ لا والو، الحمد لله. la CNSS كاينه؟ كلشي كاين. الله يجازيك بخير. الحمد لله. واش الثمن ديالك مزيان. هو 90 درهم، كاين السوايع ولا ما كاينش السوايع؟ كاينين السوايع. ها السوايع كاينين تبارك الله على الناس، يعني اللي كيديروا يعني هاد المجهودات كبيرة تبارك الله، باش ان الانسان يخدم على راسو، باش الانسان حتى هو يدبر على راسو. فشكرا للمسؤولين، اي مسؤول كاين في النواحي ديال اكادير فشكرا ليه بزاف على المجهودات اللي كيدير. يعني مالي كما كنعرفوا، مالي، السنغالي، اي واحد كما بغى يكون نوعه كيجي كيخدم. ونزيدكم معلومة اخرى، راه من 18 سنة حتى ل 90 سنه، خصو غير يكون شاد راسو، يشد في راسو، يكون شاد في راسو، يخدم على راسو. كذلك كما قلت لكم المعاق راه كيخدم على راسو. وتبارك الله عليكم اخواني، عواشركم مباركه، كنتمنى من الله يكون كل شيء على خير وبخير. وتحياتي لكم من قلب مدينة اكادير والنواحي، تبارك الله عليكم.